جاية للمحطه نقطع تذكره لكازا ان شاء الله. عرفتوا على ريح على ريح على ريح على ريح على ريح على ريح، هو زوين وخايب، واحد الريح يطير الطرحة ما تبقاش في الراس. تطوان وجمالها، شوفوا تطوان وجمالها. ان شاء الله غدا ان شاء الله انا مقطع، يلا غنقطع. شفتوا الدخلة ديال تطوان، الدخلة ديال المحطة. تطوان زيانة، تشوفوا شوفوا محطة طرقية هذه فيها تقريبا كاع المدن.